السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان في العالم كله، في الدنيا وفي مصر الحبيبة، اهلا بيكم. هنبدأ النهاردة فيديو جديد عن الفستان. دلوقتي اللي شايفينه قدامكم الفستان، ممكن تستخدمي من غير حزام، وممكن تستخدمي حزام عادي تدخليه بين الغرز بعضيها، سهل جدا. طبعا سهل، الغرزة بتاعته سهلة وبسيطة جدا. وفي اخت كمان كانت طالبة مني فستان للبدينات شوية، فالفستان ده مناسب جدا ليهم لانه سيمبل وبسيط ومفهوش تعب كتير. كمان الغرزة بسيطة لكل مبتدئين مع بعض، خطوة بخطوة هنعرفه مع بعض. ممكن كمان للأطفال اتعمل منه أفرول حلو قوي، وأنا عملت لكم قبل كده فيديو عن طريقة الأفرول. يلا بينا مع بعض نبدأ فيديو النهاردة ونقول بسم الله. هنعمل عدد السلاسل، هنعمل 55 سلسلة. 1 2 3. هعمل 55 سلسلة، 55 غرزة سلسلة. بزود 2 وباجي هنا بعمل غرزة حشو، بعمل غرزة حشو على كل على كل السلاسل اللي عندي. امشي بغرز الحشو بالشكل ده. لآخر السطر. تمام، هبدأ السطر الجديد بألف الشغل واطلع 2 سلسلة، واخد الخيط واجي على الغرزة دي اللي وراها وبعمل 2 عمود في نفس المكان، وبعدين بسيب غرزة وادخل في الغرزة اللي وراها واعمل 2 عمود في نفس المكان، وبعدين بسيب غرزة واعمل غرزة اللي وراها واعمل 2 عمود. بس قبل ما اعمل الغرز في سلسلة نسيناها، سلسلة وبسيب غرزة واعمل غرزة. تمام، سلسلة بسيب غرزة واعمل 2 عمود في نفس المكان. غرزة تاني، سلسلة بسيب واحدة واعمل بمشي كده بالوحدات بالشكل ده لغاية آخر السطر. دلوقتي هبدأ آخر السطر وهعمل في الغرزة الأخرانية هنا غرزة عمود بلف. تمام، بلف الشغل وبطلع 1 2 وباخد الخيط وباجي في نص العمودين هنا وبعمل 2 عمود. تمام، بعدين سلسلة وباجي في الوحدة التانية ال2 عمود بعمل في نصهم هنا 2 عمود، سلسلة في الوحدة التالتة بعمل هنا في نصهم 2 عمود، وبعدين باخد سلسلة وباجي هنا في الوحدة الرابعة وبعمل عمود 2 عمود، سلسلة وفي نفس المكان 2 عمود. تمام، بعدين سلسلة باخد الخيط هنا وبعمل 2 عمود، سلسلة باخد الخيط هنا 2 عمود، سلسلة وباخد الخيط هنا واعمل 2 عمود، سلسلة. عملت كام واحد؟ 1 2 3 4 5. تمام، يبقى انا عملت مجموعة 2 3 وبعد كده عملت التشكيل بتاعي، وبعدين 1 2 3 4 5
وبعمل هنا بدخل أعمل 1 2 غرزة سلسلة نفس المكان، بعمل 2 تاني. تمام، سلسلة وبشتغل على كل العواميد، بعمل 2 عمود، بعمل في النص 7 سلسلة، ادي 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 سلسلة، ما عملتش هنا سلسلة، سلسلة وبنعمل 7. تمام، سلسلة وباجي هنا وبعمل 2 عمود، سلسلة 2 عمود في نفس المكان، وبعدين سلسلة بدخل 1 سلسلة والتاني سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة، وباجي هنا بعمل 1 2 سلسلة في نفس المكان 2 تاني، وبعدين سلسلة بدخل في الوحدات بتاعتي، بعمل 1 هنا سلسلة 2 الوحدة التانية سلسلة، باجي هنا بعمل الوحدة التالتة في التقسيمات، وبعدين باخد في الآخر هنا أدخل أعمل العمود في 2 سلسلة عمود. تمام، ادي التقسيمات بتاعتي اهي، التقسيمات بتاعتي. تمام يا جماعة، بعمل السطر التاني وباجي هنا بطلع ألف الشغل وبعمل 2 سلسلة 1 2، باخد الخيط وبدخل في أول عمودين في النص، بدخل أعمل 2 وبعدين سلسلة، بدخل في نفس العمودين دول في نصهم بعمل في النص هنا وأعمل عمود 2 عمود سلسلة، بدخل في الناحية اهو عمود 2 عمود سلسلة، باجي هنا في الغرزة بتاعتي اللي في النص اللي هي التقسيمة بتاعتنا ال4 عواميد، بدخل بين الاتنين دول واعمل 2 عمود سلسلة، باجي هنا بعمل عمود سلسلة، وباجي بين الاتنين هنا بعمل 2 عمود سلسلة، وفي المكان اللي وراها 2 عمود سلسلة. ادي التقسيمة الجديدة بتاعت السطر بتاعي. تمام، بمشي على طول
السطر بتاعي بنفس التقسيمات دي. تمام، بعمل فيه الاتنين عمود في النص 2 عمود، وبعدين في النص السلسلة هنا بعمل عمود، وفي الاتنين دول بعمل 2 عمود، وبمشي بنفس الطريقة في كل السطر. خلصنا كده وجينا للآخر هنا، سبته معاكم عشان أوريكم آخر غرزة هنعمل فيها عمود بلفة اللي هي السلسلتين اللي بنطلع بيهم. تمام، بالشكل ده بنلف الشغل وبناخد 2 سلسلة، وبندخل برضو في العمودين، في وسط العمودين دول بعمل 2 عمود. تمام، بعدين سلسلة وبدخل في العمودين اللي وراهم لغاية ما اوصل للركن الأولاني، سلسلة بكده، سلسلة اهي، جيت في الركن اهو الأولاني، عملت في أول عمودين 2 عمود برضو، وبعدين سلسلة، وجيت في العمود ده اللي في النص عملت عمود، 2 عمود، سلسلة، في نفس المكان عملت عمودين تاني بالشكل ده، سلسلة، والاتنين عمود اللي جنب بعض اشتغلهم 2 عمود سلسلة. تمام، اهي زي ما عملت هنا 4 عملت هنا 4. تمام، بكمل انا شغلي وبدخل برضو في كل الوحدات عندي وبعمل نفس الطريقة بالشكل ده لغاية لما اوصل كل الاركان. بكرر الشغل بتاع الجزء ده بكرره في كل الاركان بتاعتي، وهرجع لكم تاني. اخر غرزة في السلسلتين بنعملها عمود بلف، بلف الشغل بالشكل ده وبطلع 2 سلسلة، وباخد برضو بدخل في الجزء ده واعمل بين العمودين 2 عمود، سلسلة، 2 عمود كده، 2 عمود، سلسلة، 2 عمود، سلسلة. دخلت كده على ال4 عواميد اللي انا عملتهم في النص. تمام، في اول في اول ركن باجي برضو بشتغلهم كده 2 عمود، سلسلة، وباجي هنا في النص زي ما عملت في الجزء ده وعملت عمود، برجع هنا وبعمل عمود بلفة سلسلة، وبدخل هنا بين العمودين وبعمل 2 عمود. يعني بكرر السطر اللي فات، مش اللي قبليه، لا اللي قبليه. تمام، بكرر السطر اللي فيه العمود اللي في النص بين الاتنين، عملت هنا 2 عمود، وبعدين عمود، وبعد كده 2 عمود، وبعد كده 4، وبعد كده كررت الخطوة دي اهي، كررتها هنا. بمشي انا بكرر كل السطر بتاعي وكل الغرز بتاعتي للمقاس المطلوب، بفضل اكرر السطور بتاعتي بنفس الطريقة، بكررها وبطلع بيها بالمقاس المطلوب للصدر بتاعي. تمام، الأخت شيرين اللي أنا قلت كلمتها، أنا كده خلصت الطول اللي أنا عايزاه من عند حردة لغاية عند دوران الوسط من تحت زي ما انتوا شايفين كده. المقاس هنا من هنا لهنا الجزء ده 27 لطفلة من سن مواليد لغاية 3 شهور مثلا. طبعا الطول ده مش ثابت. تمام، طب انا عايزة اقيس مثلا عشان اعمل اقسم بقى الكمام، فانا بقيس من هنا من عند الكتف لغاية الوسط
انا بنزل شوية تحت كمان، بعمل الطول دوت 16 سنتي. تمام، يعني بنزل كده 16 سنتي من عند، لان انا مش عايزه اعمل عند الوسط قوي، عايزه اعمل عند الوسط شويه لغايه الوسط، وبعد كده بوسع. تمام، فانتي هتنزلي هتعملي الكم مقاس الدوران دوت، طبعا ناحيه واحده 27، دي 27. تمام، يعني هنعمل الكم كده خلاص. مثلا عايزين نطول شوية، طولي براحتك. وبعد كده هنعمل الكم دلوقتي، فهنعمل الكم بجزئين. مرة مثلا انتي قفلتي عند الجزء ده، هوريكم لما تقفلي هنا هتعملي الكم ازاي، ولما تقفلي عند علامة العمود دي هتعملي ازاي. تمام، يعني مثلا المقاس عندك وقف عند 2 بالشكل ده، وقف عند الغرزة دي والمقاس اتظبط، مش عايزة تعملي تاني، هقولك تقفلي ازاي تعملي الكمام. تمام، هعد 2 سلسلة وهلف الشغل، وهعمل 2 عمود في الجزء ده. تمام، بين العمودين هكمل لغاية لما اوصل هنا عشان اوريكم. تمام، اهو وصلت لغاية الجزء ده. تمام، بعمل هنا غرزة، وباجي اخد الخيط وادخل اعمل عمود بلفة، وبعدين بعمل غرزة، وباجي اخد الكم هنا، باخد الخيط وبعمل هنا عمود بلفة. تمام، وبعدين سلسلة، وبدخل على الاتنين هنا وبعمل 2 عمود. تمام، وبكمل بالشكل ده. طيب انا عايزة هكمل لكم السطر ده، وهعمل الغرزة عادي، هكمل الغرزة دي، بعمل سلسلة كده وهبدأ اشتغل عادي السطر بتاعي اكني بكمل السطر. تمام، وبعد كده هقول لكم ازاي برضو نشتغل في الجزء الايه، في الجزء دوت كعمود بالشكل ده. تمام، هكمل انا السطر دوت وهرجع لكم تاني. وصلت لهنا اهي، وجيت عند، وقفت عند الجزء دوت وعملت السلسلة، وكملت هنا وعملت عمود بلفة. تمام، وخدت سلسلة وجيت هنا عملت 2 عمود بالشكل ده، كملت للاخر. بس قبل ما اعمل، انا عملت هنا، هاجي دلوقتي هعمل ايه، هاجي اعمل الكم، اقفل الكم، فاجي برضو في الجزء هنا العمود هنا بدخل فيه وبعمل عمود بلفة. تمام، وبعدين سلسلة وبدخل هنا وبعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة. تمام، بكمل انا للاخر. على كده عرفتكم ازاي لما نقف عند الجزء دوت بنعمل ازاي، وما نقف عند الجزء ده بنعمل ايه. تمام، يعني لو الخيط معاكي وقف في المقاس عند 2 عمود، سلسلة 2 عمود، او ما يقف عند 2 عمود سلسلة عمود 2 عمود، في الحالتين بتعملي الطريقتين اللي انا قلتلكوا عليهم، بتقفلي بيهم الايه الكم. تمام، هكمل انا بقيت السطر بالكم التاني كمان، وهرجع لكم تاني عشان نعرف هنكمل الشغل بتاعنا ازاي. تمام، وهنعمل هنا بالظبط ايه، هنشتغل هنا ازاي، ايه في تحت الابط هنا هنعرف نشتغل ازاي. دلوقتي انا جيت خلاص عملت السطر الجديد، وهبدأ دلوقتي هعمل تحت الابط. دلوقتي عملت في الغرزة بتاعتي عادي اللي هي قبل العمود، اللي ايه اللي تحت اللي شبكنا فيه الكم، عملنا 2 عمود والسلسلة، ودخلنا هنا، سيبنا العمود ودخلنا في السلسلة اللي احنا عملناها، وعملنا عمود 2 عمود. تمام، وبنفس القصة بندخل برضو في السلسلة، لو كانوا 2 كانوا 2 كده بالظبط، هنا بنعمل العمود، وبنعمل في السلسلة اللي بنعملها بين العمود وبين العمود التاني بنعمل فيها ايه 2 بالشكل ده، يعني في كل الأحوال بنعمل 2 تحت الإبط. تمام، وبنكمل السطر عادي، سلسلة 2 عمود برضو في كل ايه، في كل السطر. تمام،
بالشكل ده، سلسلة 2 عمود، وهنعمل برضو الناحية التانية بالشكل ده ويكمل السطر كله كده. وصلنا لمسافة اللي هي عملنا فيها الكمام وعملنا تحت الإبط وحددنا الصدر بالشكل ده. نقدر بقى نوصل نمشي كمان بالسطور لغاية لما يبقى من الكتف هنا لغاية قدام هنا لمقاس 3 شهور، من مواليد ل3 شهور 16 سنتي، يعني المسافة من هنا لهنا هتبقى طول هنا 16 سنتي. هشتغل أنا تاني وهوصل ل 16 سنتي اللي بقول لكم عليها مثلا، وارجع لكم تاني عشان كمان نعمل الزيادة اللي احنا هنعملها في الايه. بنلف احنا الناحية التانية بالشكل ده. كمان اللفة دي مهمة قوي تكون زي كل مرة، يعني انا ما ينفعش مثلا اعمل كده اشتغل مثلا 2 سلسلة في الاول كده وبعد كده الف الشغل او الف الشغل بالشكل ده. لازم اتجاه الشغل طول ما انا بشتغل هو. فانا هعمل الاول هلف الشغل، بعدين اطلع 2 سلسلة، ولازم دي تكون ثابتة، الحركة دي تكون ثابتة معاكي تمام. هو الاتجاه. بعمل الاتنين في الغرزة بتاعتي كده وبمشي لغاية لما اوصل لتحت الإبط. اللي مش عارف هيمشي عادي جدا، هنمشي عادي زي ما بنمشي على اي سطر. هكمل انا المسافة اللي انا عايزاها وهرجع لكم تاني بعد ما عملت الجزء الزيادة تمام، اللي هو لغاية الوسط او بعد الوسط زي ما انت عايزة. المسافة اللي انت عايزاها من الكتف لغاية الوسط او بعد الوسط دي حاجة ترجع لك تمام. بدأ انا بالنسبة للسن 3 شهور 16 سنتي، من سن مواليد لسن 3 شهور 16 سنتي، المسافة من الكتف للجزء ده. بعد كده هعمل الزيادة، يعني هي بتبقى ستريت لغاية الجزء دوت، وبعد كده هعمل زيادة. فهعمل الزيادة تحت برضو المكان بتاع الإبط دوت اهو، اول غرزة، فانا بمشي فيها وبعمل حواليها الزيادة بتاعتي. بعمل الجزء السلسلة وباجي في السلسلة هنا وبعمل 2 عمود تمام، وبعدين سلسلة وبعمل في نفس المكان هنا الثابت، هي بشتغل غرزة 2 عمود وغرزة حرف الفي، وبعد كده سلسلة، والناحية التانية برضو في السلسلة بعمل 2 بالشكل ده تمام. وباجي اشتغل على كل واحدة انا علمتها لكم عشان ما تبقاش في عندي ماركر، بس قلت برضو لو ما عندوش ماركر يتعمل ممكن خيط بالشكل ده، ودي واضحة جدا وبارزة ما فيهاش اي مشكلة. بشيل الخيط وببدأ اشتغل تاني لغاية لما اوصل الناحية التانية تمام، وسلسلة وبالشكل ده واشتغل. دي الزيادة هوريكم شكلها عامل ازاي. اهي بتبقى حوالين الخصر، بتبقى بتنزل حوالين الخصر بتزيد، فدي طريقة الزيادة اللي انت عايزاها اهي. شكل الزيادة بيبقى بالشكل ده اهي، حوالين الغرزة الأساسية بتعملي يمين وشمال زيادة تمام. لو حبيتي طبعا تزودي عن كده في كل سطر بتزودي لغاية لما توصلي لدوران الأرداف اللي انت عايزاه، المسافة اللي انت عايزاها. وبالنسبة للأخت اللي كانت مكلماني على الخاص وقالت لي عايزة فستان، الفستان ده سيمبل جدا وبسيط وغرزته هايلة جدا وبسيطة جدا، وبيديكي الشكل الستريت، يعني بيبقى اكتر اقرب اللي انت كنت طالباه مني. مش عايزه اقول اسمك علشان محدش يعرف، يعني المهم ان انت كنت طلبتي مني فتره قصيره دلوقتي، وانا الفكره جات لي للفستان، فقلت انوع عليكي واقول لك، يعني اذكرك عشان انت قلتي لي عايزه فستان مناسب ليا. فانا بقول لك عشان الوزن ده هيبقى بسيط وغرزته مش بتبين وزننا قوي تمام، خصوصا لما تلاقي تختاري لون مثلا نبيتي هيبقى شكله غامق، يعني الغامق بتبقى اكتر لسننا. بالنسبه للسن الكبير طبعا البنات لا، طبعا الصغيرين بيختاروا الوان فاتحه شويه عادي، فالسن الكبير وشويه احنا
الوزن زايد، فبنحب الحاجات الالوان الغامقه شويه، بتدينا احساس بالضعف يعني. فانا بشجعك اقول لك اشتغلي على دوت. والمقاسات للسن ده بتبقى هي انت ممكن تقيسي لنفسك من اول الكتف لغايه الوسط المسافه اللي انت اللي هي دي تشتغليها. بتقيسي برضو الظهر كام سنتي وبتشتغلي عليه السلاسل. بتعملي المربع بتقيسيه بالسنتي على صدرك، وبتشوفي المربع ده وتعملي عدد سلاسل مناسبة، وبتقسمي السلاسل بالطريقة اللي قلتلك عليها. سهلة جدا وبسيطة، تقدري انت تحسبيها لنفسك وتعملي الحسبة السلاسل سهلة جدا. بتقسميها على 4، وكل جزء بيبقى مثلا الظهر والخلف بيبقى شبه بعضيه، والكمام تبقى زي بعضيها. الموضوع سهل جدا وبسيط، والفكرة بسيطة. بنكمل انا الفستان لغاية الاخر، وبعد كده هوريهولكوا. ممكن كمان يتعمل افرول، ممكن تعمليه زي شورت من تحت كده، يبقى مقفول من ناحيتين للبنات لو حابين تقفلوه. بيبقى سهل جدا برضو. القفله بتبقى غرزه حشو بس، او غرزه منزلقه بتقفلي اللي في النص وبتعملي يمين وشمال لوحده، فتبقى سهل جدا وبسيط. تمام. اكمل انا الفستان وارجع لكم تاني. كده انا خلصت الفستان بتاعي وعملته. ممكن كمان تتقفل عادي، ممكن يتعمل ليه زراير من قدام او زراير من ورا. دي حرية شخصية طبعا. دايما الزيادة اللي من هنا ممكن تتعمل اهي. الزيادة اللي عملتها هنا عملتها في الجزء دوت، ممكن تتعمل زيادة تاني لو حابين بتزودي اكتر من كده في الناحيتين التانيين. يعني انت لو عايزة تزودي اكتر من كده من تحت، بتزودي برضو المنطقة ديت حواليها، او ممكن تزودي الفستان كله لو حباه يكبر عن كده ويبقى يعني اوسع من كده كمان. تمام. ممكن كمان تعمليه افرول. لما نعمل انا جبت طريقة الافرول قبل كده، نزلتها على الصفحة على القناة. بنقفل الجزء دوت وبنطلع كده بأستك من هنا وأستك من هنا، بيبقى افرول من ناحيتين. ممكن تعمليها كمان. انا بعد كده هنا حابة تعملي الكم، بتزودي انت، بتطلعي بالكم زي ما انت عايزة، بتطلعي بيه وتكملي. عايزة تعملي غرزة نص عمود، عايزة تعملي غرزة حشو زي ما انت عايزة بتحدديه. عايزة تطوليه تعملي نص كم، عايزة تعملي هو كده كت بس، عايزة تعملي نص كم، عايزة تعمليه 3/4 كم، دي براحتك طبعا حسب الرغبة. عايزة تعمليه الحواف بتاعته غرزة حشو، غرزة عمود مايلة، اللي انت عايزاها تعمليها. دي حرية شخصية. دي من وراها او قدام، ودي الناحية التانية بالشكل ده. ودي رسمة رقيقة جدا وبسيطة وسهلة، وكلنا ممكن نقدر نعمل. يا ريت يعجبكم الفيديو وتقولوا لي رأيكم في التعليقات، عشان اقدر اعرف انتوا بتحبوا ايه وما بتحبوش ايه. شكرا لكم، الى اللقاء، ومع تحياتي جيهان أنصاري.